قال كبير فتن رخيبا بطعم خبيد اسكرايوا افكاري اي صبيالو تخدولا امونغو خالي سو رخيبا اوكي عنصا عدا خزاربكي قريم وتعالكها واو دي قدم عركا خيدا تزار ولا وي دفرت دام واي يتقطي دفرت يعني لي واو سبني كيو أوا أفكاري هاي مثلني كم نجار أوكي ترديني أرسنا زجاجو أنجو برنامجني مالكي تسمع لنا نيرو ممكن شكرا يولي سلكي محزو يدولي كدول الكائن سبيكي باي ربلو دي أو كلمة أفكارها هيد أخينكا بودي غني ها نستر عركة أيو سلنا تأينا نجارنا نيرو كلا عدل هي يكون اتكد فين مالتي أوف أزح خيو حز سئلت أمنا نمشي لك كل شعب زغنبا سلكي محزو يدولي تزيد واستي سلكي هو نسيستر سلكنا جري أكمل بقى وسين أنا لفتي كتكيد مالتي هيلون تبقى أستوسكاني تعانت ويسلك خزها وكان ولاية نمن تايقن فوري نبعلو لك أنا يبعل سلكي زرزر أخوكيو عركي كبير فتنة ليش تنفتنا يا نيرة قن أحالف كن وديك ناي مجرشة حنت عدل بتهلني ناي مجرش عدل داهي كوكو قن أي تطعم كلهم أكاني خثاري بتعمي خذديل كني نيكرتا كبير يفتعني anyway guys مفتت انصبعوا يهودي مجرشة مفل لا يهودي سلازي حدا ود سب تفتين كايو ناي مجرشة حنت عدل بتهلني بك أقدفن سلازي كتحق زي هافت فتنا خوصة كتحق زي هذا الكامبر I think كتفتنه يقول بأي اللي حسن يوت على فتنا سلازي كان يتوسخ فتنا وزو فتنا زي توسخنا له